السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو درس جديد. ندير لكم هاد الزواقه هادي ان شاء الله، وهادو اللي خليتهم مخاويين ان شاء الله غادي ندير فيهم التوركي. اليوم دابا ان شاء الله غادي نبدا لكم نوريكم هاد الزواقه هادي، وفي درس اخر ان شاء الله ندير لكم التوركي. يلا غادي نبداو. بسم الله. غادي نحاولوا نقادو من هنا لهنا، هانتوما نحاولوا نخليوهم قد ونضربوا ونبداو. غادي نبدا. كنت درت لكم عندي واحد الدرس في القناه ديال كيفاش كنبداو وحده فوق وحده. دابا غادي نوريكم هاد البدو هذا ديال الخيط. نتوما نديروا واحد ان شاء الله، جوج ثلاثه أربعة خمسة ستة. كنديروا 6 ديال الغرزات هاهما هادو، كنديروا 6 كنضربوا في الثوب. دابا الغرزه الاولى واحد، الغرزه الثانيه الغرزه الثالثه، الغرزه الرابعه، الغرزه الخامسه، هي الغرزه السادسه. دابا 6 الغرزات ديالنا كنضربوا في الثوب. غادي نمشيو ونجيو عاد نبداو الزواقه. علاش؟ باش هدا كنخليو فين كنبداو التوركي. الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، خمسة، ستة. نضربو في الثوب وغادي نبداو الزواقه. هانتوما كنخدموا الغرزه الاولى، كنخدموا الغرزه الثانيه، كنخليو الغرزه الثالثه ما كنضربوهاش، كنضربو في الرابعه. كيبقاو لنا 2 غرزات من هنا و2 غرزات من هنا. ضربوا الاولى، الثانيه، كنضربو في الثوب، كنضربوا الاولى، الثانيه، هذيك اللي ضربنا فيها خليناها كنضربوا فيها 2 غريزات. ها هما هادو، ضربوا الغرزه الاولى والثانيه اللي بقات لنا في هاد الجنيب. كيبقاو لنا 2 غرزات من هنا و2 غرزات من هنا. كنضربوا في الثوب وكنوليو نديروا نفس الخدمه اللي درنا الاولى الثانيه، ونضربوا نخليو وحده ونضربوا في الاخرى. يعني الثالثه ما كنخدموهاش، كنضربوا في الرابعه. حنا كنمشيو نخدموا هكا، وعاوتاني كنضربوا في الثوب، ثاني نضربوا الاولى، لا الثانيه. هانتوما هذيك كنخدموا فيها 2 غرزات اللي خلينا فيها غرزه الاولى، ثاني هكا. وحنا غاديين عاوتاني نضربوا في الثوب الاولى، هانتوما الغرزه الثانيه، الغرزه الثانيه ديالنا. هانتوما نخليو وحده ونضربوا وحده. حنا طالعين حتى كنديروا 4 ديال الخويطات بحال هادو، عاد كنجمعوهم. واحد، جوج، كيجيونا جويجات من هنا وجويجات من هنا. عاوتاني نضربوه في الثوب، نخدموا الاولى، الثانيه،
الثالثه هي اللي خلينا كنضربوا فيها جوج غريزات. هكا وحنا ضربوا هكا، ضربوا في الثوب، ضربوا الاولى لا الثانيه، نيت كنخليو وحده ونضربوا في الاخرى هكا، ضربوا عاوتاني الاولى الثانيه هكا، ضربوا عاوتاني في الثوب، ضربوا الاولى سمحوا لي على التصوير، انا مازال كنجمعوا. هانتوما كنضربوا الاولى الثانيه وكنجمعوا، كنضربوا غريزه في هذيك اللي خلينا وكنجمعوا واحد ماشي، ونجمعوا هكا ونضربوا فيها غريزه اخرى هكا، كنخدموا عادي جويجات اللي كيبقاو لنا، كنقزوا لشحال كتبقى لنا هنا وحده جوج ثلاثه هكا كنضربوا فيها. هانتوما باش كتجي بحال الشكل هادي ثاني كنضربوا هكا، هنا غادي عاوتاني هكا، عاوتاني الاولى هكا الثانيه، ملي كنضربوا فيها عاوتاني جويجات، هما هادو جويجات ديالنا كنضربوهم فيها، كنمشيو كنخدموا عادي. دابا 6 الغرزات ديالنا، نضربوا في الثوب هكا، ونحاولوا دابا نخليو وحده ونفتحوها. هانتوما غادي نفتحوا دابا، هانتوما خليت وحده وضربت في الاخرى، غنخدم الوسط عادي ديالنا هكا هكا، عاوتاني كنخليو وحده هنا ونضربوا في الاخرى. حنا غاديين هكا كنسدوا الوسط ونفتحوا جوج في الجناب، عاوتاني نضربوا، نحاولوا هكا نخدموا هكا، هي فيها جويجات، خدموا عادي هكا دي هكا، واحد هما جويجات كنخدموا فيهم هكا، عاوتاني كنخليو وحده ونضربوا في الاخرى حتى كنمشيو نفس الطريقه باش درنا الوسط هكا. ان شاء الله تكون الطريقه مفهومه، وسمحوا لي على التصوير راني غير باقا جديده، مازال هادشي ديال التصوير مازال ما هذا، ان شاء الله نتعلم. هانتوما نخدموا فيها جويجات، واحد جوج، ديك اللي درت انا كنخدم فيها جويجات هكا، نضرب في الثوب، نخلي وحده ونضرب في الاخرى هكا، كنطلعوا هكا، كنخليو صافي كنسدو هادي صافي، عاوتاني كنفتحوا الوسط وهكا كتمشي الزواقه ديالنا. غادي نخليو واحد ونديرو في الاخر هكا، ونضربو في الثوب هكا، خدموا هكا نتوما، كانت واحد جوج ثلاثه، انا ملي كندير 4 انا خليت وحده وغادي
نضرب في الثانيه. نتوما عاوتاني كنخليو وحده نضربو في اليمين لهيه هكا، ونضربو في الثوب، ونخدمو هذيك الوحده اللي خلينا كنخدمو غرزه، ونضربو نجمعو هادوك اللي درنا، ونحاولوا الغرزه تجي في الوسط بحال هكا، ونزيدو نخدمو فيها غرزه اخرى هكا عاوتاني، ونضربوه في الوسط، نخدمو هذيك الغرازه ديالنا ديال الوسط عاديا، عاوتاني نضربو غرزه هكا ونضربو نجمعوهم كاملين هكا، ونزيدو نضربو غرزه اخرى هكا باش كنكونوا كملنا الغرازي ديالنا. الطريقه ان شاء الله تكون باينه لكم. ثاني كنزيدو الغرزه ديالنا نسمحوا فيهم كاملين، نخليو هذاك نضربو في هذه، ونخدموا الوسط ديالنا عادي هكا، نضربو هكا من الوسط كنخدموه. هانتوما عاوتاني نخليوه هكا، ونضربوه هنا في الطرف طرفانيه في مره، ونضربو هكا في الثوب، وهكا هي سدينا هذيك، ها واحد خدموا فيها جويجات، خدموا الوسط هكا، نوليو نخدمو هكا نضربو هكا صافي، كنضربو فيهم جوج غريزات، وكنوليو نفتحو الغرزه ديالنا الوسطانيه عاديه، ونفس الطريقه كنديرو فيها كنخدموها نتوما الوسط هذيك الغرزه هادي، كنخدمو الغرزه الثانيه هكا ونفتحو، هانتوما كنخليو غرزه نضربو في الاخرى هكا باش كتجي نطلعو هادي، وان شاء الله راح تكون ان شاء الله مفهومه. هانتوما ضربوا عاوتاني في الطرفانيه في خطره هكا، وكنتبعوا بحال هكا، وكنوليو نطلعوا هادي بحال هادي بحال اللي طلعنا الاولى، كتجي على الطريقه وكنسدوها صافي. وان شاء الله في درس اخر نوريكم ان شاء الله كيفاش كنديروا نخدموا هاد الزواقه هادي ديال التركي. هانتوما ان شاء الله، هانتوما كيفاش كتجي باش تبان لكم مزيان هكا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.